شيخنا ومجدنا العطاء، فخرنا ونحن به سعداء. شيخنا ومجدنا العطار، فخرنا ونحن به سعداء. شيخنا ومجدنا العطار، فخرنا ونحن به سعداء. معكم محمد بن نيش بمدينة فاس المملكة المغربية. أنا عبد الله موسى العثمان أبو محمد من سوريا، وأعيش في لندن. وليد الهادي عمر كوامبو، وأنا شيخ المحافظة دار السلام. نهني مولانا الشيخ محمد الياس أمير أهل السنة بيوم ميلاده في هذا الشهر المبارك. محمد الياس سيكون خالدا بعمله، وهذا المركز ينتهي بإذن الله تعالى. وبذكرى ولادة شيخنا الجليل الفاضل محمد الياس العطار القادري حفظه الله، كل عام ووقت وحين وآن وأنت بألف خير. يسعدني ويشرفني أن أتقدم بأحد التهاني والتبريك لشيخنا الفاضل المحترم فضيلة الشيخ محمد الياس العطار القادري حفظه الله، بأحد التهاني بمناسبة ذكرى مولده العظيم. أتقدم بأحر التهاني والتبريكات إلى سيدي فضيلة الشيخ المربي محمد الياس العطار القادري حفظه الله تعالى ورعاه. بالنسبة للمولود شيخنا الأعظم مرشد العام محمد الياس القادري، سبحانه وتعالى أن يحفظه ويطول عمره. أتوجه إلى أمير أهل السنة سيدي محمد الياس العطار القادري حفظه الله تعالى لنبارك له في يوم مولده. أتوجه بأجمل كلمات التهنئة لسيدي فضيلة الشيخ الياس حفظه الله تعالى، أقول له كل عام وأنتم بخير. دام عزك يا شيخي ونفحاتك يا شيخي، دام عزك يا شيخي ونفحاتك يا شيخي.